كريم. اليوم يشوفونا في هذه البلاصة يادرا. واه، كيما راكم تشوفوا بدلت البيجاما. بدلت البيجاما اليوم، قالت لك باش ما تقوليش راكي حاصله غير في وحده. غدوة نلبس واحدة أخرى، غير غادي عندنا بزاف. كي صبحتوا البنات؟ ان شاء الله تكونوا صبحتوا بخير وغاية وصحتكم لاباس عليها. اليوم ان شاء الله تاني باش نكملوا هذاك ال shooting اللي قلت لكم عليه تاع البلايز وكاع. اليوم مانيش عارفه شنو ندير لها مكياج، parce que انا درت لها كاع les modèles. اللي ما راهاش معايا هنايا اللي ما تعرفش خدمتي وكاع، تدخل للفيسبوك، تدخل عندي الانستغرام. تصيب عندي les modèles بزاف. ايام انا اليوم قلت نبدل لها الموديل، ندير لها حاجة زعما واحدة اخرى وصاي، نخترع من راسي وصاي. هي شا تقولي لهم منال؟ شنو نقول لهم؟ قالوا لك عجبتونا كي عاودوا وليتو ما تغيبوش علينا. باينة عوده قوية. ان شاء الله يا ربي. ايا تابعوني اليوم ان شاء الله، تابعوني شيرات. المهم في الفيديو السابقة راني قلت لكم كاع باش خدمت لها وكاع، تاني اليوم غادي نخدم لها بهذوك. المهم تبعوا الطريقة وكاع، ما غاديش نشرح بزاف اليوم لا خاطرش كلشي راه في les vidéos تاعي الاولى. donc اللي ما شافتش باش نخدمو كاع تدخل تما. احنا ما راش عندنا الوقت باش نبقى زعما نوريكم بالحاجة بالحاجة. غادي نبدا direct نماكيلها وشوفونا، غادي نديرها شوية rapide. كاع قلت له قولوا والله كثير. البنات هنا كما تشوفوا مانيش عارفه، راني اخترعت موديل من راسي، راني باغي نديرها لها. غادي ندير لها couleur شوية كلير، نعاود نفونسي ونعاود نفونسي. تبعوا. وهنا البنات صغرت ال pinceau باش ندير لها couleur شوية foncée على اللي درتها لها. نعاود نزيد نصغر هذا ال pinceau جاي plat، شوفوا وندير لها ال noir. وندمجو غاية للشيرات. نديرو هادي volume في بلاصة l'anti-cernes. تبعوني كيش غادي ندير. غادي ندير لها couleur claire، غادي ندير لها هاد la couleur. غادي ندير لها هاد la couleur، هذا ال rose هادي. غادي ندير لها هاد la colle transparente باش نلصق لها ال glitter. غادي ندير ال glitter هذا من هاد la palette تاع Naked هادي. ولصقت لها هذاك الخط تاع ال glitter. عندي glitter eyeliner بصح ما يبانش بهاد la brillance هادي، هي درت لها لصقتها لها direct. وغادي دروك فوق هذاك ال rose اللي كتشوفوا فيه غادي شوية نبينه قبل ما ندير الايلاينر. كامل راكم تعرفوا منال خاصها تاكل. كريم. وريهم الكريم ما راهش يبان. ماشي قضية ما عندناش دراهم، بصح حنا نقول كاين. حلي. وانا غادي ندير لها الايلاينر. هذا ال rouge à lèvres اللي درتيه لها note هاي numéro 6. شيرات هذا هو ال look تاعنا تاع اليوم اللي غادي ان شاء الله نديرو به shooting. يا درا عجبكم ولا لا؟ خلونا الاراء تاعكم في les commentaires. بغيت لها حاجة ماشي زعما chargée بزاف، وحاجه ثاني تقد تلبسها مع البلايز وكاع. شوفوا كيفاش داير غمضي. Même rouge à lèvres بغيت لها حاجة كلير. منال جيت نغوي. قلت لكم جيت نغوي. منال قاعدة تفرح. انا كل ما دير لي مكياج نقول لها هذا كل ما نروح للعرس ديريه لي. البارح دارت لي واحد قلت لها كل ما نروح للعرس ديري لي. اليوم غادي كاع بالتالي تروح، بالتالي نروح بغا يسير الينير للعرس. ما تكون لاهية ولا انا اصلا ما بغيتش ندير مكياج. شوفي لتحت هي درا شيرات. عجبكم؟ الا عجبكم خلونا الاراء تاعكم. هيا الله يحفظكم ان شاء الله، ونبغوكم بزاف بزاف بزاف. باي باي. باي باي. هيا البنات كي راكم باغيين ان شاء الله نبقاو نزيدو نديرو لكم les vidéos، دعمونا، ديروا لنا j'aime و abonner. هذه هي قناتي الجديدة، قناتي الاولى اللي غادي ما نجمش نحط فيها راه محظورة، غادي ندير غير ستوريات فقط. هاي ديجا لبست.